السلام عليكم، إن شاء الله راكم بخير وبصحة جيدة. اليوم في هذا الفيديو راح أقدم جديد أسعار هواتف أوبو في السوق الجزائري. بالنسبة للأسعار تقدروا تلقاوها أكثر ولا أقل في ولاية أخرى، لأنه كما شفت في تعليقات الفيديو السابق كمثال الريلمي سي 11 اللي سعره يتراوح ما بين 1850 ألف حتى 2,100,000 كأقصى تقدير. كاين ناس قالوا لي لقينا حتى بسعر 2,500,000. إذا خاوتي ننصحكم تبحثوا مليح قبل الشراء. إذا ما عليك إلا تكمل الفيديو للآخر وتعطينا لايك واشتراك في القناة، ماك خاسر حتى شيء. أنا أصيل وبسم الله نبدأ حلقتنا.